كريمو، نتحداك نهار العيد تخرج للصحراء. غير كريمو اللي ما تتحداش. تبع دوك تفهم. 900، هذيك 900 صار. مزغود. عقوبة القبل. اللهم صل تعين على وتزيد ان شاء الله. تعرف شبيبة، وين الاتجاه؟ سنتين. سنتين، يلا سنتين. ويسامحوا ليها. جماعة، كيما هاك وصلنا لتيسالاتين جماعة، خلاص هنا. والله مريقله البلاصه. بلاصة مريقلة هنا، بلاصة مولودي مريقلة، يلا. جماعة، كانت تخص حاجة في رمضان، حاجة واحدة نتسناها في رمضان، يخرج رمضان ورا العيد باش نديروها، اللي هي الكسرة، أكيد الكسرة. قالوا مريقله مريقله. صح. هذه ما شويه، والله احنا ناكله بالعين. وين هذه؟ قال لي حيد يا ملتيه، قال لي السميان. يا ودي نحي تليفونك انت. يعطونا المغارب. جماعة، كيما هاك جا وقت الجلسة المسائية، كيما راكم تشوفوا ها هي القعدة التقليدية واللبسة التقليدية أكيد، ها هي ما شاء الله، يسابر حنبل ما شاء الله. واش راكم؟ لاباس؟ تبارك الله، الحمد لله. اللي يدير لاتاي عندنا واحد نكلفوه هو اللي يدير القعدة تاع لاتاي، وفي الصحراء القعدة تاع الشاي إذا ما كانت ما كان والو. ياك مسعود؟ تتعود ماتش الناس بداو كاس قال. جماعة، كيما هاك مازال رانا مسهرين، السهرة مستمرة، نقعدوا إلى نتعشاو وإن شاء الله نرجعوا البلاد. أوشكت رحلتنا على الانتهاء، كما راكم تشوفوا رانا نطبقوا القش. جماعة، كما هاك انتهت رحلتنا وحان وقت العودة إلى مدينة تمنغست. سلام.